مساكم الله بالخير والله يعطيكم العافية. فيديو اليوم يتكلم عن 5 أشياء أنا ما تعجبني بسيارتي رانجلر روبيكون 2018. يمكن عنوان الفيديو تشوفونه 2019 بس هذا عشان السيرش. السيارتين نفس الشيء، 18 و 19 السيارتين نفس الشيء. الفيديو هذا برعاية محل سنجارد. قبل أبلش بالخمس أشياء راح أوريكم بعض المنتجات عندهم بالمحل وبعض الخدمات اللي يقدمونها. ولأن داش الصيف الحين فعندهم تضليل مميز يعزل 90%، راح أوريكم إياه إن شاء الله. بعدين نرجع حق الخمس أشياء اللي ما تعجبني بسيارتي. عندكم هذا الرانجلر حطوا له حماية فول بودي وما لحقت عليه قبل شوي. هذا كان مفتوح وهذا كان مفتوح علشان موضوع التفاصيل ان الحماية تدخل ورا هالقطعة هذه، ونفس الشيء بالمكان هذا لان الرانجلر بالذات وايد في زوايا واشياء ممكن تتبطل مع الايام وتأذيك ويدخل فيها وسخ. هذا الوجه كانوا شايلينه بعد علشان تنحط الحماية لين آخر شيء وما يكون في فراغات وأماكن تتبطل معك. هذا عليها فول بودي. والحماية عندهم نوعين، النوع اللي هو الفلكسي شيلد عليه تأمين، إذا ركبته راح يعطونك تأمين عليه. إذا الله لا يقوله الله لا قدر صار حادث وياك مثلا الوجه هذا كله انصبغ، انت توك سابق السيارة بعد ما عندك فلوس ترد تحط حماية، فإذا كانت مأمنة خلاص أنت تصلح الدعمة ترجع لهم ويركبون لك حماية على المكان اللي تضرر. أو إذا ما كان حادث كبير بس الحماية تضررت مثلا يغيرون لك إياها. فمفيدة سالفة التأمين وايد. وهذا الرنج نفس الشيء بعد حماية فول بودي مثل ما قلت لكم، بعد يفتحون عشان يدخلون داخل بعدين يركب الشبك وما يصير فيه اماكن يتجمع فيها وسخ ولا يتبطل مع الايام مع الغسيل مع الاستخدام، خاصة الغسيل الآلي وهالامور هذه. ننتقل حق موضوع التظليل. عندهم نوعين اثنيناتهم سنجارد بس في واحد يعزل 70 وواحد يعزل 90 تقريبا 70 وتقريبا 90. هذه 70% وهذه 90%. ركزوا معي، ال 70 وال 90 مو اللون العزل، يعني لو كان شفاف هذا راح يعزل 90، لو كان 10% راح يعزل 90. هني يمكن تشوفها غامج، هذا درجة اللون شيء ثاني. انا ما راح اختبر لكم على هذه، يمكن الجام يكون فيها شوي عزل ولا شيء، راح اختبر لكم على الفيلم نفسه. الحين بنحط اول تجربة. هذه ال 70 ولا هذه ال 90؟ هذه ال 90. شوف العزل 92، هي انا قلت لكم تقريبا 90، اعطتنا شوي زياده 92.6. والاشعه البنفسجيه هذه 99.9 تقريبا 100 يعني. الحين ننتقل حق ال 70. ال 70 اعطتنا شوي اقل من ال 70 68.4. وتشوفون مثلا مع الحركه شوي، يعني انا ليش اقول لكم تقريبا، لان مثلا هذا مو سيده مع الحركه شوي قاعد يتغير الرقم.
فهي تقريبا 70 وهذيك تقريبا 90، مع انها اعطتنا شوي اكثر بس تقدر تقول 70 و90. حطينا الجامة نفسها، شوفوا 69.7. الحين بنجرب الجامة الثانية 90. الحين اعطت 93.6، فعشان كذي قبل شوي حطيتها من غير الجام، يمكن الجام فيها شوي عزل، وبنفس الوقت الجامة اضبط مو قاعد تحرك فالارقام ادق. بس مثل ما شفتوا تقريبا 70 وتقريبا 90، يعني ما راح تحصلون نفس العزل بسهولة، خاصة ال90 بالسوق مو متوفر، يعني اكيد في بعض المحلات عندهم بس مو متوفر بكثرة. ال70% اغلب المحلات عندهم ال70. ردنا لكم من بعد تغطية المحل من الداخل. توني لما فكرت عدل لقيت انه في ملاحظة سادسة، فالعنوان 5 اشياء بس من عندي بعد ملاحظة كذي اكسترا. بقول لكم اول شيء الشغلات اللي برا بعدين بدخل داخل. اول شغلة مو عجبتني ان الرانجلر الخليجي الدائرة هذه ما تشبليت. لما تشوفون الرانجلر الامريكي راح تلاحظون ان الدائرة هذه تشبليت، عندنا ما تشبليت بالخليج، ويمكن ينزلونها بالموديلات اللي بعدين الله يعلم. الشغلة الثانية من الخلف نفس المشكلة بالرانجلر الخليجي. هي لما تتكلم عن الرانجلر الخليجي الدعامية الخلفية طريقتها ان اللوحة تكون تحت بالمكان هذا. لما تيجي تركب قاعدة قلص لازم تقص الدعامية علشان تركب، وعندك هذه الليتات مالت اللوحة هني، فانت اذا قصيت الدعامية وشلتها راح تروح اللوحة مكان ثاني ما في ليتات، وبنفس الوقت ما ودك تقص الدعامية الأصلية. فالدعامية الخليجية إذا بتركب قاعدة قلص شوي مزعجة. ممكن تركب القاعدة شوي تحت بس بالبر راح تأذيك، راح تحك، راح تخسر شوي من يعني زاوية يعني الصعدات وكذي. فهذه شغلة بصراحة تضايق، والحل انك تركب الدعامية الأمريكية اللي لوحتها هناك تكون، وهم ما يمدحونها وايد لأنها تحك بالبادي وتزلقه، فراح تضطر تحط افتر ماركت، دعامية افتر ماركت. الحين ندخل داخل. لا قبل لا ادخل داخل في بعد شغلة من برا. دائما انصح ان اللي عندهم رانجلر يحطون حماية فول بادي. ليش؟ احنا اقول لكم طريقة تصميم الرانجلر. الماي لما تمر عليه بالشارع والصخر دائما يطشر وين؟ على البيبان. الحين السيارة توها مغسولة، بس لو امر باي بقعة ماي على طول راح تلاقون ان هالمنطقة تتوسخ، الماي يطشر بالمنطقة هذه. وبنفس الوقت يطشر لقدام على الدعامية، يعني انت تكون توك غاسل السيارة تلاقي هذا كله طين، اذا مريت بماي وطين راح تلاقي هذا كله طين من التاير لانه مكشوف المكان، وبنفس الوقت راح تلاقي هذا هني عبارة عن طين، والمنطقة الخلفية هذه راح تلاقيها وسخة. هذه شوي راح تضايقك بعد ما تغسل السيارة، تكون بالنظافة هذه شوي تضايقك، يعني الواحد لما يكون تو غاسل السيارة تضايق. بس اللي ضايق اكثر اذا ما كنت حاط حماية، وانا حاط حماية كاملة، ان الصخر بالبر لما تدش البر والشارع وكذي الصخر غالبا يطق بالاماكن هذه بالرانجلرات. شو يسوي؟ يقشر لك الصبغة، فاذا كنت حاط حماية ما راح تقشر الصبغ. الشيء الثاني مرات الصخر يطق، شوفوا هذه طقة، شوفوا هذه طقة، الصخر يطق بالباب، يعني يطق هني. فاذا كنت مو حاط حماية مع الايام، اذا استخدامك يعني خطوط سريعة وسفر وتدخل بر وايد، ممكن انك شوي هالمنطقة تلاقي فيها طقات من الصخر. عشان كذي انصح دائما الرانجلر يحط حماية فول بادي. الشغلة الثانية اللي قلت لكم عنها الماي اللي يطشر، مريت على بقعة صغيرة مثل ما انتم شايفين على طول وصل لين هني، وسختها عشان اوريكم. شوفوا نفس المناطق اللي قلت لكم عنها يطشر عليها الطين والماي لما تمشي على يعني شارع فيه ماي. فهذه الشغلات اللي تضايق شوي، تكون توك غاسل السيارة وتتوسخ على طول. الحين ندخل داخل ونوريكم العيوب الثانية، ما راح تكون مبينة كذي بدون ما امشي بالسيارة. السكان راح اوريكم بعد شوي فيديو عنه، يكون في فضاوة شوي لما تمشي بالخط السريع. لو تسوي كذي شوي السيارة ما تلف، في نقطة شوي فيها فضاوة. بالنسبة لي أنا وايد متعود عليها وما أحس إنها مضايقتني كلش، بس أنا أقول لكم إياها إنه ممكن تضايقكم يعني مع الأيام. في شغلة ثانية اللي هي السكان اللي قلت لكم عنه. شوفوا مثلا احنا ماشي سيدة في نقطة
لو تحرك ما يصير شيء. شوفوا السيارة ماشية سيدة، ما تضايقك بالاستخدام اليومي وايد، بس اول ايام تحس انه يعني في مكان فاضي بالسكان، وما مو الاحساس مو نفس لما سيارة قديمة وفيها فضاء، ولا يختلف يعني. بس هم اقول لكم لان في ناس تتضايق من التفاصيل اللي نفس هذه، وهذه يعني متعارف عليها، يعني الرانجلات اليدد كلهم عندهم هالشغله هذه، وبعضهم ما فيهم او يكون اقل شوي، ويمكن مع الايام الوكاله تسوي ابديت ولا المصنع ولا شيء ويروح، لان السكان كهرباء. فهذه الشغلات. ندخل داخل نقول لكم باقي الامور. الشيء اللي ضايق وايد انه بالنسبه حق الناس السمعيين، الناس اللي وايد يضايقون من الاصوات، انا الحين يعني قلبي بارد فما اتضايق. مع المطبات بالمنطقه هذه وهني تسمعون اصوات شوي احتكاكات كذي، راح احاول اطلع لكم اياها بفيديو. دائما اذا يعني دخلت شارع مكسر، يعني مو بالشارع العادي تطلع اصوات، اذا شارع مكسر راح تسمع اصوات من الاماكن هذه من الكشف. بالنسبه لي عادي، انا ما ادقق وايد، بس في ناس سمعيين تضايقهم الاصوات وايد. بوريكم الصوت اللي قلت لكم عنه بالديكور. بالشارع الناعم ما يطلع، بس اذا في مكان نفس هذا محفر شوي راح تسمعونه. تسمعون هني في صوت، شوف هاي الحركه تحس صوت تمدد كذي. الشيء الثاني عندك هذه لما تسكرها نص الرؤيه راحت، ولو يقصرونها راح تطق الشمس بوجهك، فهي على تصميم السيارة، بس انها تضايق شوي، يعني اذا سكرتها ما راح تشوف عدل. وبس هذه الشغلات اللي تضايقني انا شخصيا بسيارتي، حبيت اشارككم فيها، يمكن تكون مفيدة حق الناس اللي بيشترون رانجلر. ونحب نشكر محل سنجارد، الله يعطيه العافية، انهم دائما معانا وسبونسرز، سواء كان بالبروجكت سواء كانوا بالفيديوهات، دائما معانا والله يعطيهم العافية، وراح ان شاء الله نتم نشتغل مع بعض، وهذا شيء يشرفنا. نشوفكم ان شاء الله بفيديو ثاني. الفيديو الجاي راح اقول لكم شغلات احبها بالرانجلر. ترى ال5 اشياء هذه يعني ما اقول لكم انه مثلا كرهتني بالسيارة، لا انا وايد حاب الرانجلر الجديد، وحتى قعدت احاول اتذكر شنو الاشياء اللي تضايقني، فيعني مو اشياء يعني مزعجة وايد، لا هي اشياء مثل ما تقول ادورها علشان اقول لكم اياها بس. وان شاء الله الفيديو الجاي راح اقول لكم الايجابيات، عاد الايجابيات اتوقع انهم اكثر من 5، في وايد ايجابيات الموتور، وراح اقول لكم ان شاء الله. وبعدين عاد راح اقول لكم تجربة السيارة، الحين ماشية 20,000، بعد فترة تكون ماشية يعني مدة اطول، واقول لكم التجربة، وراح اسوي تجارب بعد ان شاء الله على السيارة. ونشوفكم على خير ان شاء الله بفيديو جاي. خلصنا فيديو اليوم، وان شاء الله ان استفدتوا منه، واللي عندهم رانجلر يقدرون يكتبون بالكومنت شنو الاشياء اللي تضايقهم هم شخصيا. ضيفونا بالانستغرام، لان بالانستغرام دائما نحط مواضيع واسئله، يعني اذا شخص عنده سؤال بسيارته ومو عارف ويبي راي المتابعين نحط اسئله، مرات نحط سيايير للبيع، ايجابيات سيارات، سلبيات سيارات، دائما هالشغلات نحطها بالانستغرام. فتابعونا بالانستغرام Q8 ستارت اب نفس الاسم، واحتمال بعد فتره قصيره يتغير الاسم، فاذا لقيت ان اسم القناه تغير لا تخترع هذا احنا، بس انه تغير الاسم واللوجو، ولنا اسبابنا بالموضوع هذا. ونشوفكم على خير ان شاء الله.